عسلامة. في الفيديو اللي فاتت وريتكم فيديو كيما هكا بالموسيقى، وقلت لكم تنجموش تسميوا لي النهوجات اللي تعديت بهم. جيت اليوم باش نسميهم لكم. النهوجات الساعة هذم الكل موجودين قريب من جامع الزيتونة. النهج هذا هو نهج القرشاني، ولا يقولوا زاد النهج القرشاني، كل واحد كيفاش ينطقها. والدار اللي مقابلة هذيك هي دار الدكتور شادلي خطيش. النهج هذا هو نهج الكتبية، وعلى يمين هذيك المدرسة الباشية، وعلى اليسار حمام القشاشين. هذا كل نهج الكتبية. واللي باش مرة باش نحكي لكم على النهج هذا والمعالم اللي ذكرتهم لكم توا. على اليمين هذيا مدرسة قدماء نهج الباشا، ما هي أصلها تربة في قبل، وتو كي نحكيو عن النهج تو نحكي لكم تاريخ التربة هذه. هذه نهج المدرسة السليمانية، واللي مقابلتنا هذيك المدرسة السليمانية اللي مرة صورتها لكم، وهذه الكمالة متاع نهج المدرسة السليمانية. هذيا كي ندورو على اليسار هذيا نهج الخمسة، تو مرة نصوره لكم أكثر تفاصيل. لهنا دورتنا توفى، وإن شاء الله نتلقاو في دورة أخرى باش نفسر لكم المعالم اللي تعدينا عليهم توا الكل. بسلامة.